يا جماعة لازم تشوفوا هذه الطريقة لو مطبخكم محتاج نفس جديد بسرعة، بسيطة وطبيعية وريحتها تجنن. أول حاجة هاتوا حلة واملأوها ماء. دلوقتي حطوا قشر ليمون أو برتقال أيا كان اللي موجود عندكم، ضيفوا عودين قرفة وشويتين قرنفل، سيبوه يغلي وشوفوا السحر هيحصل ازاي. مع بخار الماء هتملأ مطبخكم برائحة جميلة، وكمان كلها مكونات طبيعية، مفيش أي مواد كيميائية ضارة. نصيحة مهمة، ممكن تسيبوه على نار هادية طول ما تحبوا. دي طريقة مثالية عشان مطبخكم يبقى ريحته حلوة وانتوا بتطبخوا. في المرة الجاية اللي مطبخكم يحتاج ريحة حلوة، افتكروا هذه الطريقة السهلة والبسيطة والطبيعية. طبخ سعيد للجميع.